مستني ايه ان عضو مجلس اداره نادي الزمالك، ان اول حاجه جون ادوارد مشي، الراجل اللي جاب لك لعيبه ومش عارف ايه، والزمالك خد الدوري من بق الاهلي من بق الاهلي وبيراميدز السنه اللي فاتت. ادي جون ادوارد مشي، بزيرة خلع على الامارات، راح اهلي دبي، الفلوس اللي زغزغت في عينيه ولمعت عينيه، واخد بالك، وطار وهيروح يبيع بطاطا. ايه ده؟ هو في ايه يا عم؟ قال احنا عارفين بزيرة خد كل مستحقاته وخد مش عارف ايه. ده يا جماعه النهارده لو بصيت على النهارده الزمالك، مين النهارده اللي عليه عين في الزمالك؟ النهارده وسط ملعب الزمالك طالما عبد الله السعيد مش موجود الزمالك مش موجود. مين النهارده الزمالك مش قادر يخلص فرص حقيقيه. الاتحاد السكندري كان ممكن يحسم المباراه في الشوط الثاني في الاخر ربع ساعه، زي ما شفنا فرصتين ثلاثه اللي اهدرهم، سواء مؤمن غريب ولا محمد فخري ولا حسام حسن، وحتى كمان العناصر الافارقه الموجودين، اريولا وجوزيف ارمولا قصدي، واحمد عاطف اما نزل، واخد بالك، وجون ايبوكا. العناصر السنه بتاعت الاتحاد السكندري دي لو فايقين ومركزين وفي فورمه كانوا خلصوا الجيم النهارده على الاقل 2-0 في الشوط الثاني بالذات، من الدقيقه 75 للدقيقه 80 في الوقت دوت، في العشر دقايق دول بالذات دول. لكن الزمالك ما جاش غير الشوط الاول، واللعيبه بدنيا وقعت، ولا موسم اعداد كويس ولا صفقات ولا عارفين يحلوا المشاكل. ومن مجلس اداره الزمالك بيعمل ايه؟ هو في ايه؟ ده الزمالك؟ في ايه؟ ايه ده؟ ده حاجه غريبه قوي بصراحه يا جماعه. حسين لبيبي لازم يمشي فورا فورا. انت مستني فشل اكتر من كده ايه؟ ده بيزير النجم الاوحد في الفريق مشي. انت النهارده معتمد على مين؟ معتمد على مين؟ على نصر منسي؟ ده نصر مخصي. والله الواحد مش لاقي كلام يقوله. يعني احنا مستنيين ان احنا نطلع نتكلم فنيا، مفيش غير ادم كايد اللي بيحاول، وعدي الدباغ طبعا، واحمد الشريف، وطبعا محمد شحاته من ابرز اللعيبه في وسط الملعب وعاملين طبعا، وطبعا المجتهد محمود الونش بصراحه المدافع الخبره الكبيره، والمهدي سليمان اللي هو بسبب من الاسباب اللي انت تاخد الدوري الموسم اللي فات.